ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، يعلم ولا حدود لعلمه، ويريد الخير ولا راد لفضله، ويحكم ولا معقب لحكمه، يعلم السر وأخفى، ويطلع على هواجس الضمائر وحركات الخواطر وخفيات السرائر. سبحانك ربنا لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وأشهد أن محمدًا عبد الله ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه الله اليقين. اللهم إنا نسألك أن تجزي عنا نبينا خير ما جازيت نبيا عن قومه ورسولا عن أمته. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أسأل الله لي ولكم أن يجيرنا وإياكم من عذاب النار، وأن يدخلنا الجنة مع النبي المختار، وأن يسقينا من حوض نبينا شربة هنيئة مريئة لا نظمأ بعدها أبدا. أما بعد، عباد الله، فما زال حديثنا مع منظومة الإصلاح في الإسلام، وكنا قد أشرنا إلى أن العالم كله في حاجة ماسة شديدة لا تخفى على واحد من الناس، في حاجة إلى صالح مصلح يتحرك بين الناس بصلاحه وفقهه وعلمه وسلوكه وتقواه، فيوقظ النائم وينبه الغافل، ويرد الناس إلى الله جل وعلا مردا جميلا، يحبب الخلق في الله، ويحبب الله جل وعلا في عباده. عالي الهمة لا يستوحش من قلة السالكين، ولا يغتر بكثرة الهالكين، لا يلتفت إلى هؤلاء الذين تخاذلوا في بقاع الأرض كلها عن الإصلاح، بين حرص على الدنيا أو خوف من حاكم ظالم، فكفوا عن الإصلاح وعن كلمة الحق. لذلك وجد النبي محمد بن عبد الله حين أخبره ربه جل وعلا بهذه الغربة لهذا الدين، أشار النبي صلى الله عليه وسلم إلى غربة الإسلام من طريقين. حينما سئل: من الغرباء يا رسول الله؟ قال النبي صلى الله عليه وسلم: الذين يصلحون عند فساد الناس، وفي رواية أخرى: الذين يصلحون ما أفسد الناس. وهم صالحون في أنفسهم، مصلحون لمجتمعهم، وهؤلاء هم الكمل من أمة النبي محمد صلى الله عليه وسلم،
إن الله جل وعلا وضع نموذجا لمراتب الكمال البشري في كتابه، فبين أن الكمال البشري يقوم على العلم والعمل والإصلاح والصبر على البشرية. ولم يكن عجيبا أن يقول الشافعي عن هذه السورة القصيرة من كلام الله أنها اشتملت على مراتب الكمال: والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. هذه هي مراتب الكمال البشري: معرفة الحق، وأعظم المعرفة هو معرفة الله جل وعلا. إذا بدأ جل وعلا الذين آمنوا، والعمل بهذا الحق وله. ولذا جاءت كلمة الصالحات شاملة، قال وعملوا الصالحات، ثم يأتي الإصلاح بعد صلاح النفس، فصلاح النفس يقوم على الإيمان والعمل الصالح بمعناه الشامل، وأما إصلاح البشرية فيقوم على التواصي بالحق والتواصي بالصبر. ولأنها مرتبة كمال ادعاها كثير من الناس، فما من واحد إلا ويظن أنه مصلح. حتى إبليس ظن أنه يملك منظومة الإصلاح في الكون، فكيف يختار الله جل وعلا آدم عليه السلام وهو مخلوق من طين ليحمل رسالة الله جل وعلا، ويترك هذا اللعين إبليس؟ فما كان منه إلا أن تعدى حدوده فقال أنا خير منه، خلقتني من نار وخلقته من طين. فظن أنه يملك منظومة الإصلاح لأنها شهوة في داخل الناس. لعلنا حينما نتأمل آيات ربنا جل وعلا في أول فرعون، هذا الطاغية الذي استغرق مساحة طويلة في كلام الله جل وعلا، نجد أن فرعون ظن أنه هو المصلح، وأن موسى عليه السلام ما جاء إلا ليفسد هذه الأرض. فرعون مصلح وأما موسى مفسد. هذا هو ظن الفراعنة في كل زمان ومكان. فقال مخاطبا قومه وملأه: ذروني أقتل موسى وليدعو ربه إني أخاف أن يبدل دينكم أو أن يظهر في الأرض الفساد. فرعون مصلح، وأما موسى فيظهر في الأرض الفساد. وتأمل هذا الجبروت عند هؤلاء السفهاء ممن يستأذن هذا والقرار في يده، ولكنها حيلة على الجهلاء والأغبياء من هذه الأمة. ذروني، أنت صاحب القرار، من الذي يتركك؟ ذروني أقتل موسى وليدعو ربه إني أخاف أن يبدل دينكم أو أن يظهر في الأرض الفساد. عقوبة القتل عند الفراعنة في كل زمان ومكان، عقوبة القتل لرجل واحد. هذه العقوبة التي حددوها إنما تكون لرجل واحد فقط. هذا الرجل الواحد هو من يدعو إلى توحيد الله وإصلاح الأمة وإخراجها من الذل والمهانة. ولذلك ربنا جل وعلا أطال الحديث في هذه القضية. وليس فرعون هذا الزمن وحده، إنما ذاك سائر إلى أن تقوم الساعة. لذلك قال الله جل وعلا حكيا عنهم: وقال الملأ من قوم فرعون أتذر موسى وقومه ليفسدوا في الأرض ويذرك وآلهتك. فما هي عقوبة من يدعو إلى التوحيد؟ قال: سنقتل أبناءهم ونستحيي نساءهم والقرار في أيدينا وإنا فوقهم قاهرون. هذا الظن الذي ظنته البشرية أنها تحمل الإصلاح وهم، لذا نزعه الله جل وعلا من قلوب الذين يعيشون في هذا الوهم، فقال: لا يعلم هذا الأمر إلا مالك الأمر جل وعلا.
فقال والله يعلم المصلح من المفسد، لستم أنتم الذين تدعون أنكم مصلحون، الذي يعلم المصلح من المفسد هو الله. ولذا قال جل في علاه نافيا التساوي بين الطرفين: أم نجعل الذين آمنوا وعملوا الصالحات كالمفسدين في الأرض أم نجعل المتقين كالفجار. ولما كانت هذه هي مرتبة الكمال كان دائما وأبدا من يحملها قلة، وعلى رأسهم أنبياء الله جل وعلا، فهم الذين وصلوا إلى الكمال الذي أشار إليه النبي صلى الله عليه وسلم: كمل من الرجال كثير ولم يكمل من النساء إلا. الشاهد أن أكمل البشرية خلقا وأدبا وعلما وتربية هم أنبياء الله، وأتباعهم غرباء. حتى قال النبي صلى الله عليه وسلم من حديث عبد الله بن عمر في البخاري قال: إنما الناس كالإبل الماء لا تكاد تجد فيهم راحلة. كالإبل الماء لا تكاد تجد فيهم راحلة، أي رجلا من أهل الفضل يحمل هم الإصلاح، يحيي هذه الأمة بعد موتها، ويحيي السنة بعد فسادها، ويعيد أمة النبي محمد بن عبد الله إلى عقلها وإلى طريق نبيها صلى الله عليه وسلم. فلما كانت هذه هي طريقة أصحاب الهمم العالية كان على رؤوسهم أنبياء الله. فربنا جل وعلا وصف نبينا محمدا صلى الله عليه وسلم بأبرز صفاته. أبرز صفة للنبي وأوضحها قال الله جل وعلا: يأمرهم بالمعروف. هذا نبينا صلى الله عليه وسلم يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر. وصفه بأبرز صفات النبي وهي الإصلاح. بل جعل هذه الأمة حينما تقوم بقضية الإصلاح في الأرض جعلها شامة على جبين الأمم كلها من لدن آدم إلى أن تقوم الساعة، شامة وتاجا على رؤوس البشرية كلها. فقال لأمة محمد صلى الله عليه وسلم: إذا قامت بوظيفتها كنتم خير أمة أخرجت للناس، تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. بل إن اللحمة بيننا إذا كنا من أهل الإيمان، اللحمة ليست لحمة قرابة ولا لحمة نسب، إنما هي لحمة تواصل، اللحمة التي تربطنا لو كنا مؤمنين. تأمل لو قال لك واحد من الناس: أنت مخطئ، هل استقبلتها بسعادة وسرور؟ هذه هي اللحمة التي تجمعنا. لا يجمعنا إلا هذه اللحمة، لحمة الإصلاح. قال الله جل وعلا: والمؤمنون بعضهم أولياء بعض، ولايتهم يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر. بينما الفريق الآخر الذين ادعوا أنهم مصلحون مع كفرهم بالله ومع خداعهم ونفاقهم في كل زمان، وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون. أجاب عليهم رب البرية: ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا تشعرون. ولكن لا يشعرون. نعم. فربنا جل في علاه بين قائلا: هؤلاء يربطهم أمر واحد، كما أن لحمتكم الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر، فلحمة هؤلاء وأبرز صفاتهم والمنافقون والمنافقات بعضهم من بعض يأمرون بالمنكر وينهون عن المعروف. لأن الأمة الساكتة عن الحق حينما تجد الفتن وتسكت الأمة ينتشر البلاء وتزداد الفتنة وتنتشر الموبقات وتتسع المساحة ويصير هناك مرتعا لشياطين الإنس والجن، مرتعا واسعا وخيما. هذا المرتع الواسع الوخيم يدفعهم إلى إشعال الحرب ونار الفتنة بين الأمة،
وإذا طار شرر الفتنة لا يترك صالحا ولا طالحا، لا تترك صالحا ولا طالحا. فالساكت عن الحق شيطان أخرس. لذلك قال ابن القيم رحمه الله، قال أي دين هذا الذي تتكلمون عنه، وأي خير فيكم؟ أي دين وأي خير لمن رأى محارم الله تنتهك وحدود الله جل وعلا تضاع ودين النبي محمد صلى الله عليه وسلم يترك وسنة رسول الله يرغب عنها. قال أي دين وأي خير، أي خير في هذه الأمة إذا رأت محارم الله تنتهك وحدود الله جل وعلا رأتها الأمة أيضا، وهذه الحدود تتعداها البشرية وتتجاوزها، ودين الله يترك وسنة محمد يرغب فيها. قال وهو بارد القلب ساكت اللسان، يرى ذلك فأي دين عنده إذا رأى ذلك وهو بارد القلب ساكت اللسان. ثم قال فساكت اللسان عن الحق شيطان أخرس، كما أن الناطق بالباطل شيطان ناطق. لذا لما سمع صديق الأمة أبو بكر رضي الله عنه سمع حديثا من أصحاب النبي في فهم خاطئ لتأويل آية، وهي قول الله جل وعلا يا أيها الذين آمنوا عليكم أنفسكم لا يضركم من ضل إذا اهتديتم. قام الصديق وخطب في الناس وقال أيها الناس إنكم تضعون هذه الآية في غير موضعها، تضعون هذه الآية في غير موضعها، معناها أي المعنى الظاهر ما دمت أنت صالحا اترك الأمر، ليس ذاك المعنى. قال تضعونها في غير موضعها، وإن سمعنا النبي صلى الله عليه وسلم يقول إن الناس إذا رأوا الظالم فلم يأخذوا على يديه أوشك الله أن يعمهم بعقوبة من عنده. القرآن واحدة من طوال الصور قص عليكم أحداث عديدة من التاريخ في بني إسرائيل. حينما نقرأ في واحدة من سور الأعراف نقتطف أمرا بسيطا ونعيش مع حبر هذه الأمة عبد الله بن عباس رضي الله عنه لما نهى الله جل وعلا اليهود أن يصطادوا يوم السبت نصبوا شباكهم يوم الجمعة وسحبوها بالأسماك يوم الأحد. هذا ما صنعت بني إسرائيل. ماذا صنعوا؟ إنه أن يصطادوا يوم السبت نصبوا الشباك يوم الجمعة سحبوها يوم الأحد. تحايلوا على دين الله وهو منهجكم، هو المنهج الذي تتحايلون به على دين الله عز وجل. ما من امرئ في أمة النبي في هذا الزمن إلا ويبحث عن فتوى تأتي على هواه وعلى مقاسه وعلى مراده، لا على مراد الله، لا على مراد الله. تريدون دينا لا دين، تتساهلون فيه باسم التيسير، وهذا التساهل يعد حراما باتفاق العلماء. فرق بين اليسر، قال الأمين إن الدين يسر، فاليسر لفظ تشريعي والتساهل لفظ بشري يريد به إضاعة هذا الدين. لذا تحايلوا، نصبوا الشباك جمعة وسحبوها يوم الأحد. قام المصلحون وإذ قالت أمة لم تعظون قوما الله مهلكهم أو معذبهم عذابا شديدا قالوا معذرة إلى ربكم ولعلهم يتقون. وانقسمت القرية إلى 3 طوائف. قرية أهل السبت أو أصحاب السبت انقسموا 3 طوائف. الطائفة الأولى وقعت في المعاصي، والطائفة الثانية نهت عن المعصية، والطائفة الثالثة لا مبالاة وسكتت، بل قالت للمصلحين لم تعظون قوما الله مهلكهم أو معذبهم عذابا شديدا قالوا معذرة إلى ربكم، أي نقيم الحجة
ونرفع عن أنفسنا التبعة ونرفع العذر عندنا عند لقاء ربنا، لأننا مأمورون بأن نقول البلاغ، لا في أيدينا أن نهدي البشرية، ولعل أحدا منهم أن يعود إلى الله جل وعلا. قالوا ذلك. قال عكرمة مولى ابن عباس رضي الله عنه: دخلت على حبر هذه الأمة عبد الله بن عباس فوجدته ناشرا كتاب الله وباكيا بكاء مرا. تعجبت، وهبت أن أقترب من ابن عباس وهو طالب عنده من طلاب علم عبد الله بن عباس، وهو عكرمة مولى ابن عباس. قال: فهبته وجلست قليلا وما زلت أقترب منه، ثم قلت: ما يبكيك؟ جعلني الله فداءك. قال: أبكتني هذه الورقات من سورة الأعراف. أبكتني هذه الورقات من سورة الأعراف. فإني رأيت الناس ثلاثة أصناف: صنف وقعوا في المصيبة، وصنف نهوهم، وصنف الثالث لا مبالاة، لا يهتمون، ظنين أن في ذلك النجاة. ولكن لما تأملت قول الله جل وعلا وجدت لم تنجو منهم إلا طائفة واحدة: أنجينا الذين ينهون عن السوء. الذين ينهون المصلحون فقط. قال: وجدتهم. ثم قال عن نفسه تواضعا: وإنا لنرى أشياء ننكرها يقسو بقلبه ولا نقول فيها. لذا قال النبي صلى الله عليه وسلم فيما جاء في سنن أبي داود: قال المعصوم: أول ما دخل النقص على بني إسرائيل كان الرجل إذا لقي الرجل يقول له: اتق الله ولا يحل لك ما تفعله. رآه على معصية قال له: اتق الله ولا يحل لك ما تفعله. قال: فإذا كان من الغد لقيهم وهو على الحال التي عليها. قال: فلا يمنع ذلك أن يكون أكيلهم وشريبهم وقعيده. جلس معه واندمج ولم يأمر بالمعروف ولم ينهى عن المنكر. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: فضرب الله قلوب بعضهم ببعض. ثم تلا على الأمة، قال: على هذه الأمة لعن الله الذين كفروا من بني إسرائيل على لسان داود وعيسى بن مريم، ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون، كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه، لبئس ما كانوا يفعلون. كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه. لذا صور الأمين محمد بن عبد الله هذه الأمة تصويرا بليغيا. هذا التصوير حينما كنت أتأمله أجد عجائب في هذا التصوير الذي صوره النبي لهذا العالم. صور النبي صلى الله عليه وسلم العالم كله أن له مصيرا مشتركا، أن للعالم كله مصيرا مشتركا. إذا نام فيه المصلحون هدم العالم كله. العالم كله له مصير مشترك. في كلمات جاءت عند الإمام البخاري من رواية النعمان بن بشير رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: مثل القائم على حدود الله والواقع فيها كمثل قوم استهموا على سفينة أصاب بعضهم أعلاها وأصاب بعضهم أسفلها، فكان الذين في أسفلها إذا استقوا من الماء مروا على من فوقهم فقالوا: لولا خرقنا في نصيبنا خرقا حتى لا نؤذي من فوقنا، فلو تركوهم لهلكوا جميعا، ولو أخذوا على أيديهم لنجوا.